السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، حبيباتي غالياتي، إن شاء الله تكونوا ملاح وكامل مهنيين. اليوم حبيت نشارك معاكم وصفة كبدة مشرملة، راح تجيب لاصوص حمرا، راح تجي هذه لاصوص خاطرة وبنينة تبل. كما راكم تشوفوا دوكا رانا إن شاء الله قربنا على العيد المبارك. حبيت نشارك معكم بهذه الوصفة حبيباتي، خلوها عندكم. هذه الوصفة راح تجي ديال الكبدة، تجي بزاف بنينة وتجي مجمرة وتجي خاطرة. نبداو بالوصفة. اول حاجه حبيباتي كانت عندي الكبده هنايا، تستعملوا كبده تاع الخروف ولا تاع الدجاج. انا كانت عندي كبده تاع الدجاج، غسلتها بيان وخليتها حتى نستقصر ووجدت لها هذيك لي زيبيس ديالها. اول حاجه في المقله حطيت هنا كونتيتي تكون مليحه تاع الزيت، ونخلو الزيت حتى يسخن مليح كامل حبيباتي. عندي الكبده هنا بعد ما غسلتها بيان وخليتها حتى تقطر بيان كامل من هذاك الماء ديالها. نضي نحطوا هذيك الكبده ديالنا في هذاك الزيت. وهنا الزيت لازم حبيباتي يكون سخون مليح كما راكم تشوفوا، لازم يكون سخون كامل باش هذيك الكبده ديالنا ما تطلقناش هذيك الماء ديالها. هنا واش ندير ديريكتو مع نحطها، راح نسويها هكذا في المقله ونخليها، ما نكثرولهاش حبيباتي تحرق بزاف باش هذيك الكبده ديالنا ما تكسرناش وتبقى محافظه. هنا خلوها حتى تشد روحها. كما راكم تشوفوا هنا بدا يتبدل اللون ديالها. وهنا شوفوا راه الكبده ديالنا تبدا تطلق لنا شويه تاع لاصوص، هذاك شويه تاع الجو ديالها. هنا واش ندير دائما خلو النار تكون قاويه كامل. دائما الكبده حبيباتي ما تقلوهاش على نار تكون متوسطه باسكو راح تطلق لكم هذاك لاصوص وتطلق لكم الماء. هنا شوفوا حبيباتي راني ساعه على ساعه هنايا راني نقلبها. وهنا كما راكم تشوفوا نبقى نحرك فيها حتى ينشف لي هذاك الماء ديالها اللي طلقاتو، يبقى لي غير الزيت فقط. كما راكم تشوفوا حبيباتي نحركوها بالمقله هكذا، وساعه على ساعه نحركوها بالمغرفه باش هكذا ما تهرسناش. شوفوا هنا حبيباتي راني زايدت لها النار افو كامل، يعني خلوا النار على اعلى، يعني النار تكون قويه كامل. هنا شوفوا حبيباتي ساعه على ساعه راني نجي ونحاول نشفها. ودائما الكبده ديالنا حبيباتي ما نخلوهاش حتى تحمر كامل وتولي كامل حمراء وكي شغل محروقه. لا لا، فما راح تشد لكم وراح تجي هكذاك شغل عاصيه وما تطلق لكمش وما تشرب لكمش هذيك البنه تاع الدرسه ديالها. هنا شوفوا حبيباتي نشف لي هذاك الماء، بقى لي غير هذا الزيت. هذا هو القوام اللي حبيته تاع الكبده ديالنا. شوفوا بقى غير هذا الزيت، هذا هو القوام اللي يحتاجو. هنا خليتها حمارت لي واحد شويه، ولات لي غير شويه دوغي، ما نحمرهاش بزاف. نجيبو الدرسه حبيباتي. بالنسبه للدرسه اللي راح نديرها سكرفش، هنا حبه طماطيش متوسطه، عندي نص مغرفه تكون معمره مليح تاع طماطم مصبره، ورقه تاع رند، عندي شويه تاع الكزبر، عندي واحد 4 ولا 5 سنينات كبار تاع ثوم مهرسين، مسكرفجين، عندي هذاك شويه تاع الفلفل العكري، لي زيبيس واش عندي هنا شويه فلفل اكحل، شويه كزبر، راح ندير لها شويه تاع الكمون، شويه تاع فلفل عكري مخلط بين حلو وحار. وما تنساوش حبيباتي الكرويه ثاني راح تجي هايله، وراح ندير لها نص وحده تاع جمبو تاع دجاج، وعندي شويه تاع الملح. وما تنساوش الكمون، اساس الحبيباتي الكبده هو الكمون. بعد ما كملت حطيت لها لي زيبيس ديالي حبيباتي. هنا راح نضيفوا هنا الدرسه لهذه الكبده. وهنا دائما كما قلت لكم الكبده ديالنا دائما نخلوها على نار تكون عاليه. واش راح ندير نبقى نحمصها هنا وندخل هذيك الدرسه هذه اللي درناها حبيباتي في ديك الكبده، نخلوها حتى تشرب مليح. وهنا كي نديروها راح نقص لها شويه، ما نخلوش النار تكون عاليه باش هنايا هذيك الدرسه راح تشرب لي هذيك البنه تاع الكبده وتتبنني بيا كامل. هنا نخلطها مليح كامل، ندخل هذيك الدرسه كامل في ديك الكبده حبيباتي. ومن بعد واش راح ندير هنا راح نقص لها ونخليها حتى تشرب لي على غردها كامل. شوفوا هنا الكبده راهي تشرب لي هذيك البنه تاع لي زيبيس بيا كامل. شوفوا هنا تشرب لي مليح حتى تطلق لي هذاك الزيت الفوقاني. هنا كي تطلق لكم هذاك الزيت يبقى الفوقه تعرفوها بلي راهي تشربت وتجمرت. شوفوا هنا حبيباتي راهي تشربت بيان كامل هذيك لي زيبيس، وهذاك الزيت طلع لنا كامل من الفوق. شوفوا هنا حبيباتي، شوفوا الكبده ديالنا، شوفوا الشرموله ديالها تاع الكبده راح تجي واحد التشرميله بزاف هايله. هنا شوفوا حبيباتي بهذه الطريقه راح نزيد نخليها تزيد تشرب لي شويه زيت، تطلق لي هذا الزيت. شوفوا هنا حبيباتي، هنا شوفوا راهي طلقت لنا هذاك الزيت. هنا هذا هو القوام اللي تحصلنا عليه بهذه الطريقه. نزيد نحركها واحد شويه هكذا. حنا نحبها صراحه تشرب لي بنه لي زيبيس بيان كامل باش تجيني هذيك الكبده مشرمله بنينه. هنا واش راح ندير راح نزيد لها كاس تاع الماء. حنا انا كيلت بهذه الغامكه، نتوما ديروها كاس واحد فقط تاع الماء. شوفوا هنا حبيباتي كاس واحد راح نضيفو كامل. ودائما نضيفوا لها ماء يكون دافي شويه باش هكذا هذيك الكبده تمتم ما تغلي لكم ما تعاودش تبرد لكم. ضفت لها انا كاس تاع ماء دافي هكذا راح نخلطها. شوفوا هنا راح يجيني ديجا اصلا هذا هو المريقه الخضراء. شوفوا المريقه ديالنا ديجا
ديجا شوفوا راه تشوفوا فيها بسم الله ما شاء الله. ودائما حبيباتي نحوا هذاك اللي يكون لاصق هكذا في الجوانب تاع المقله ديالكم ولا الكاسرونه، باسكو هذاك هو اللي فيه البنه. شوفوا هنا نخلطها مليح كامل. هنا واش راح ندير بعد ما ضفت لها، راح نغطيها ونخليها تغسل لي على نار تكون قليله، يعني ماشي قليله بزاف وماشي متوسطه، باش شويه الزيت تنشف لي وتختار لي. شوفوا هنا راني درت لها نار كي شغل متوسطه وخليتها. هنا شوفوا راهي تغلي لي على نار متوسطه. شوفوا الكبده ديالنا ديجا، شوفوا بسم الله ما شاء الله راح تزيد الكبده خاطره وتجي هايله. ودائما ما تكثرولهاش الماء حبيباتي، الكبده ديالكم ديروا لها غير كيس، يعني كاس واحد تاع الماء راح يكفيكم كامل. مع ديك لاصوص طوماط راح تزيد تطلق لهم. شوفوا بسم الله ما شاء الله. شوفوا الزيت ديالها هنا، شوفوا القوام الوجه ديالها هنا. قبل ما نطفي بشويه راح نضيف لها مغرفه تكون معمره مليح تاع الخل، اي خل حبيباتي، باش تعطينا ديك الحموضيه وديك البنه تاع الكبيده تجي تهبل كامل. انا ضفت لها مغرفه تاع خل، راح نحركها هكذا بشويه. هنا شوفوا بسم الله ما شاء الله. وفي الاخير قبل ما نطفيه هكذا راح نضيف لها فلفله حاره هذه باش تطلق لنا هكذا البنه، باش تجينا محرحره. الله الله. نزيد نخليها واحد شويه تغلي لي غليه هكذا خفيفه ونطفي عليها. انا راني نوريكم في كيف يبدا كيف جات بسم الله ما شاء الله. هنا راح نخليها تزيد واحد شويه تغلي غليه برك، ومن بعد راح نطفي عليها. وهنا في الاخير بعد ما طفيت شوفوا الكبده مشرمله كيف جات بسم الله ما شاء الله. هنا راني طفيتها ومازال تغلي على نار انتي بو، يعني نار خفيفه كامل. شوفوا هنا بسم الله ما شاء الله. هنا الكبده ديالنا راهي خثرت، وما نزيدو نطفوا عليها ونبعدوها على النار راح تزيد تخثر كامل. هنا في الاخير بعد ما كملت طفيتها هنايا حبيباتي، راح نزيد لها انا كونتيتي مليحه تاع الكزبر، نزيد لها انا شويه اضافه شويه تاع الكزبر من الفوق حبيباتي. تحبوا تزيدوا لها رشه تاع الكمون راح تعطيكم بنه هايله. وفي الاخير حبيباتي هذا الكبده مشرمله اللي جربتها معاكم، راح تعجبكم. هذه طريقه بزاف هايله وسهله واقتصاديه، والكبده راح تجيكم هايله بالكامل، خاصه دوكا رانا قراب للعيد الاضحى ان شاء الله. خلوا هذه الوصفه راح تنفعكم. نحبكم نموت عليكم، ودائما مع وصفات الصوره وصفات سهله واقتصاديه. نحبكم نموت عليكم، نقول لكم نتمنى ان شاء الله عيد اضحى مبارك يدخل عليكم بالصحه والعافيه مع كامل افراد العائله. دمتم في رعايه الله وحفظه، مع الف سلامه حبيباتي.